هي هذه. وكاين واحد الشيخ مريح في جماعته. ذاك الشيخ راك عارف، واحد الشارف خلاص قضى ال délai تاعو. تعرف كون يحسب النهارات اللي لاباس عليه واللي يشفى لهم 98، وهو مريض وهو كذا وهو ما يشفاش وهو صغير وقدام صوالح وقاعدين في عمره واحد 140. ذاك الشيخ خلاص راني نقول لك داير demande الموت، قاع عزرين ما جاش، خلاص قضى صوالحه. كل واحد نهار مريح مع جماعه، بداو يحكوا كذا، سوقه ما سوقه، انا سوقت، انت سوقت، انت رحت، انا جيت، كذا منا. من بعد قالوا له الحاجه، عندك ال permis ولا ما عندكش؟ رسول الله نسيتو. قلت له ال permis ذا وشني؟ ما تقول ليش ما عندكش؟ قال له والله ما يسعى. قلت له كيف رايح تموت؟ تموت بلا permis تاع سير دير stop انت ولا كذا منا. ونظم معاه، قالوا له شوف رانا نشوفوا البروتوكول معرفه يهنيك من permis قصب او يحكمك عزرين في قرنيه ضيقه تحشات لك. اي المهم لقى ال dossier هكذا، تصاور خرجوا له كحوله كاع مفيشر، ال groupage قلمه، الدم كاع ما يسعاش، كلش positif، دير له قرعه عايده يعاود ينوض من جديد كاع رادياتور. المهم داروا له ال groupage، لقطوا له التعريف، قالوا له يا ودي نحسبوا لك 70، 70 الاخرى كاع زياده بونيس. ما لقاوش كاع ال carnet تاعو، كاع ماركينو في الحيط الاول تاع البلديه وربع شهود في عمرهم 18، ذاك الوقت ما كانش. المهم حاضر للصحابه ذاك الشيء، خدموا له dossier كذا منا. دخلت على l'auto-école صباح قدام اللي يروح يعقب عنده تعقابه صباح تاع ال conduite، داروا بها اصحابه، قالوا له شوف l'ingénieur راه يبدا يطلق عليك في عسلو ويبدا يدير لك في القوالب يتلفها لك، لازمك تفوق له. المهم الشيخ عنده صباح العيد صباح يلحق الشلامه ذيك تاع القش، عاد المحرمه داير فيها قشو، الحق جبد منها 12 نقمجه يلبسها كل 24 corps. راني نقول لك هابط هاي combinaison تاع غريندايزر كيما هي في l'école، الابيض الاخضر الزنجاري الكذا القزاني الالوان كل، اخضر فريكي، اخضر حشيشي، ازرق سماوي، ازرق بحري، كذا الالوان كل لبسها. جاب القندوره تاع التيسور هذيك تاع الشاش، لاح فيها 12 ذراع، البرنوس الاصفر، البرنوس الاشعل، والصباط تاع العيد مبندرو بال laque، وفز السبع. لحق l'auto-école، لحق دالتو، طلع في الزيستاف هذيك، زيستاف بها الضيق وهو لابس كابان تاع قش، قام مطرق وهاك القش. المهم قطلع كذا منا، نوضها ال ceinture هاي ما فيهاش، لسه رايح يديماري، يخزر كيما هاك ما لقاش. من بعد يخزر l'ingénieur ده، هات ال vitesse هات وباركيك من القوالب تاعو كاع يتير، راني فايق لك. قال ولا حاجه، رفد رفد الردمه نتاع القش هذه ومن بعد نهضر معاك. وقول يرفد يرفد لقى ال vitesse. ابا قال له انت ما تغلطش انت والله غامريقه. قال له déjà نقول لك حاجه، الحاجه انت ما كان تسوق، انا وياك نقلبوها بلايك، قلبوها بلايك وريحك. قال له البلايك حاجتي، بط على روحك. قال له شوف الحاجه، تجي تمشي تلقى بلاكه حمراء مكتوب فيها stop، وش تدير؟ هذاك يقولوا له stop يا قافل، هذاك معناها تحبس وماذا بك ترقد ترقد. الحاج دحمان مش قاسبه، رقد وعاود نوض حق démarreur في يدك والقى عليه نوض، هذاك هو stop، تحبس. très bien، voilà الحاج، excellent. قال له الحاج زيد تمشي تلقى بلاكة مكتوب فيها 60، وش معناها؟ قال له البلاكة هذيك معناها ت ralentir ومشي بالأقل، الحديد شيطان وما تمنش ذي. voilà الحاج. قال له الحاج تمشي تلقى بلاكة مرسوم فيها نعجة، والله ايه كاينه ذيك البلاكة، هذيك معناها قلم الحاج البشير راه عاقبة، الحمار تاع الراعي راه يسرح في القودرو، راه الحليب خرج يكحل من القودرو هذا، خلاص راه ولاو الفرق شتوعهم بريجيستو وما تامنوش، هو يخرج لك في الطريق تقتل الحبوبات باسي فيها. très bien الحاج. قال له الحاج تزيد تمشي تلقى خط كيما هاك وخط صغير فيه، قال له هذيك يقولوا لها براشمه ولازمك تحبس، البهايم راه يجي في ال quatre cinq la 11 يجي خارج في كلف هوش راك تعقب له في حجرو، نقص واخزر هاك واخزر هاك وشوف وراك وكمل. قال له الحاج ما تقلبش كاع ولا شنو؟ قال له déjà نقول لك الحاجه، ما تلقاش بلاصه تجي هابط 1000 في كروستك والطريق راني نقول لك منا دير جهنم لتحت ومنا جبل حيط ما عندك وين تخرج وتجي هابط. يجو طالعين فيك زوج سيميات، واحد فيه الزيت وواحد فيه الدقيق، واش دير؟ ندير المسمن ديك الساعه، ندير الفتاء، واش ندير؟ راه عزرين طالع في سيمي منهم، يا راجل ما نديش البرميل، بطلت نموت.